السلام، كي دايرين؟ اش صباحكم مبروك. كي دايرة الحاج؟ كتشرب كافي؟ فين جيتي؟ كافي الاخوين هذا. كافي جات الأخوين. فين جات؟ ال consommation رخيصه. حطها لي تشوفها. ها انت الحاجه. نشوفوها كاع لك. ها انت الحاجه، ها هي كافي عندي ما 11 درهم. شفتش. 11 درهم ها هي. ايوا تبارك الله. 11 درهم هنايا. أيه. القرعة الماء بالماء 3 ديالها. درهم. ايه. كافي مخيرة مخيره، هذه بالماء ديالها هذه. شتي، هذه بالماء ديالها وقريعه الماء هذه دايرة سميتو، معناها هذا الكافي اللي حيدتي 3 درهم شنو كتبقى بشي 9 دراهم هكا، كاين لا شي ها هي كافي. 9 درهم. لا الحاجه، ها الكافي 11 درهم. لا، 11 درهم راه بالماء ديالها. Non كتكون تيمشي الماء. الماء والكافي. كافي واه. قرعه الماء انت ب 3 دراهم. شتيها une fois trois هاي. شتيها الحاجه؟ إيه، une fois صافي trois. voilà. تجي رائعه. إيه، وكافي راه تبارك غيحل الله la piscine إن شاء زوينة. الله. كاين la piscine. جيبي شي دويرة. كاين تما الفضاء. شوفها. اييه، عجبتني انا، عجبني هاد الشكل هنايا كنشوفوها. او زوينة تبارك الله، رائعه. جات بعيدة على العطاويه بشي 8 كيلومتر. سميت البلاصه، المهم الطريق اللي جات تدي العطاويه يتعادل. الحاج بالي كيهضر. فضاءات زوينين، كاين لي فين كاين les jeux تاع الدراري الصغار راه فين كيلعبوا ليها. شتي زوين هاد التشكيل هذا. كاين الناس هنا ما كنبغيوش نصورهم. هما les jeux تاع الدراري، هما حداهم معصرة الزيتون، اللي باغي يدير شي زيتون هنا كاين. هما صورة الملك الحسن، الملك محمد السادس، الله يحفظه ويخليه لنا. هانتوما la piscine كي داير، الاجواء زوينة رائعه. ها هو la piscine، نجيو حتى لحداه، ها هو. ايوا شتي المناظر، كلشي على المناظر. ها انت سيدي تتبح تلعب دير السباحة مع راسك وواجد تشماش ليا. ايوا الحمد لله كلشي كاين الخير، كاين فضاء زوين تبارك الله فين كيلعبوا الالعاب، راه هي كاينه داير لهم فضاء تاع الالعاب، نقية الدنيا زوينه، كاينه الماكله، كاين هذاك la piscine ديال الكبار هذا، وهذا تاع الصغار تا هما، يا ما يخافش الواحد على وليداتو. صغيور زوين، ها هو نقي، الماء نقي صافي، باش الا كاينه شي حاجة باش كيجبدوها. ها هو هي تبارك الله الدراري الصغار هنا، الالعاب اللي باغي يلعبوا، اللي عندهم شي ماتش يجيو يتنزهوا، يجيو منين ما بغاو يجيو يبدلوا يتسولاجاو هنايا يلعبوا الماتش ديالهم. رائع. شو الزيتون تبارك الله، شو الزيتون، الدنيا خضراء والهدوء والهدوء، يا سلام. شو الزواتين كي دايرين، شوف المنظر زوين رائع. ايوا هادشي اللي كاين، كاين الماكلات هنايا، كاين كلشي الحمد لله. نتوما كتشوفوا معنا، ها هو نشوف المناظر من بعيدة هكا، l'espace كبير، فضاء هنا كبير، ها هما نقيين نقيين، باقي دابا معروش، باقي عاد جديد. ها كيجلسوا الناس بيتي. حنا عجبني هاد الفضاء هكا خارجين على الكافي زوين. هنا باقي عندهم هذيك قال لي عاد غيديروا الفوق، واللي باغي شي عرس باغي شي حاجة راه كيديروه هنايا. راه كافي الاخوين، كاينه الماكلة، مسجد اللي بغي يصلي هو كاين. المهم الفضاء دوزو فيه النهار كامل، كاين كلشي الحمد لله. اللي باغي يدوز نهارو هنا، باغي يدوز شي نهار هو هذا. بلاتي الحاج انا سرحت معاها، انت كلشي هنا نقيها شتي. أوه. انا بنت كاع. المهم هنا سميتو هنا تاع فين كيطيبوا، كاين اللي بغى شي حاجة كتوصلوا هنا الاخوين. هنا هو الحاج جالس كيشرب ليا كاس القهوة. ايوا هذا هو الفضاء ديالنا فين جينا ندوزو واحد النهار هنايا. ايوا نتمناو يعجبكم هذا الفضاء هذا ديال هاد الناس هادو. ايوا بالصحة وبصحتنا وراحتنا. ايوا الله يحفظكم لينا. هي الطريق اللي جاية من العطاويه. نعم سيدي، كاين ها هي هذه طريق العطاويه، ها هي. كاين lavage، كاين كل شيء هنايا، كاين فين تستاسيونيو. كاين كل شيء هنايا. شوف تبارك الله المناظر، اشجار الزيتون تبارك الله. ها هي هنايا، هذا طلعت سميتو البوعشيبه، يعني ال barrage سد ايت عادل من هنا من ليه. كاينه المعصره، دايرين المعصره تاع الزيتون هذه في الوقت تاع الزيتون، الناس يجيو يطحنوا الزيتون وكي يقعدوا في سميتو. كاينين ال location، كاين ملاعب القرب، الفضاء ديالها رائع جدا. الناس اللي كيقلبوا على راحة النفس والراحة ديالهم والاسترخاء والاستجمام مع وليداتهم مع كل شيء كيجيو en famille. هذه الطريق تاع عيط عادل اللي طالعين ليها، شتي هي. voilà المقهى رائعة جدا، رائعة والله الا رائعة جدا تبارك الله، ما عندي ما نقول، رائعه.